السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نديرو لي زابليكاسيون او بيان دي زيكزيرسيس على الدرس اللي ديجا درناه ديال ستاتيستيك ديال لي ديفينيسيون ديال الشابتر الاول ديال لي ديفينيسيون اي فوكابولير ديال ستاتيستيك، اللي هو هضرنا عليه على لي ديفينيسيون ديال ستاتيستيك مع لي فوكابولير كاملين ديال اللي غادي نحتاجوهم في ستاتيستيك. ودابا غادي ندوزو لابليكاسيون الاولى اللي قلنا on observait 20 étudiants selon leur option choisie. J'ai donc 20. نقولوا بلي راه جي juridique et économique. هنا غادي نديرو الدراسة ديال 21 étudiants selon leur option choisie. غادي نديرو 20 ديال الطالب غادي ندرسوهم على حساب الشعبة اللي دارو. عندنا la première question, déterminer la population et sa taille. Juge, déterminer l'individu. 3. Déterminer le caractère et sa nature. 4. Déterminer le nombre de modalités. 5. Résumer les données dans un tableau statistique. خوت اللي ما فهمش شي حاجه هنا يرجع للدرس الاول، راه شرحنا فيه هادشي كامل. بالنسبه للسؤال الاول، قالنا لا بوبولاسيون. لا بوبولاسيون هي الساكنه المدروسه. علاش غادي نديرو الدراسه هي لي زيتوديون. La taille de la population. La taille est 20. هي لا taille ديال la population هي 20 اللي قلنا في التمرين. جوج déterminer l'individu. Il y a unité statistique. L'individu هو un étudiant. اللي ما فهمش شي حاجه يرجع للدرس الاول، الشابتر الاول، الحصه الاولى. 3. déterminer le caractère. لو كاركتير علاش كندرسو، اش بغينا ندرسو على هاد الطلبه هو اوبسيون. لو كاركتير اي اوبسيون. لا ناتور دو كاركتير هنا درنا البارح او بيان الحصه اللي قبل على بانه لو كاركتير راه عندنا جوج، عندنا كاليتاتيف عندنا كونتيتاتيف. وكونتيتاتيف كيتقسم لينا على جوج، كونتيني مع ديسكري. هادشي راني شرحته ديجا في الحصه الاولى. دونك لا ناتور ديال لوبسيون حيت عندنا هنا كلمات، عندنا جوريديك عندنا ايكونوميك، ما عندنا شي حاجه ميزورابل. دونك كاليتاتيف. كاليتاتيف. 4. déterminer le nombre de modalités. Le nombre les modalités سي شكون هما لي موداليتي؟ هما لي كا بوسيبل. هما الاحتمال اللي غادي نلقاو. عندنا جوج احتمالات اللي غادي نلقاو، اما غادي نلقاو جي اما غادي نلقاو او. دونك لو نومبر دو موداليتي اي 2. 5. résumer les données dans tableau statistique. un tableau statistique يكون بحال هاد الشكل.
وهنا كنكتبو لو كاركتير او بيان اكس اي. دونك شكون هو لو كاركتير؟ عندنا هو لوبسيون، كنديرو الاوبسيون. بالنسبة لهنا كنديرو لا بوبولاسيون ان اي étudiant، وهنا كنديرو لا فريكونس. عندنا لو كاركتير هو لوبسيون، عندنا جيوريديك ايكونوميك، لو توتال. جي إلا حسبنا، إلا رجعنا للتمرين حسبنا شحال من جي كاين، غادي نلقاو 14. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. غادي نلقاو 14. دونك غادي نمشيو للجي، غادي نديرو 14. غادي نلقاو بلي راه 6 اللي مازال، باش غادي نلقاو لو توتال 20. وبالنسبة لا فريكونس راني عطيتكم القاعدة البارح وغادي نعاودها دابا. لا فريكونس دو جي est égal ان اي على ان توتال. دونك 14 على ان توتال اللي هي 20 اللي كتساوي 0.7. وبالنسبة للا فريكونس ديال او 6 على 20 كتساوي 0.3 توتال 1. بالنسبة للا فريكونس إلا ما لقيتيش في التوتال واحد أو بيان 100% راك غلط أو لا راكي غلطة. بالنسبة للتمرين الأول ساليناه. دابا غادي نمشيو للتمرين الثاني ديال l'application numéro 2. Soit la répartition des employés d'une usine selon le nombre d'enfants. هنا غادي نديرو واحد الدراسة ديال les employés d'une usine selon le nombre d'enfants، selon زعما العدد ديال الأولاد كل employé. Les mêmes questions. La première question, la population. La population et les employés. La taille. غادي نحسبو شحال من امبلوي درنا ليه هاد لا ريبارتيسيون. 1 2 3. غادي نلقاو بلي راه 30. 2 نشوفو انديفيدو et un employé. Question 3, le caractère. Et le caractère ديال les employés هو le nombre d'enfants. La nature ديالو راه درنا عليه في الحصة اللي قبل ديال الشابتر الاول فاش شرحنا لي ديفينيسيون مع الفوكابولير. قلنا بلي لو كاركتير ملي كنلقاو شي حاجه اللي هي ميزورابل كنشوفوا الاعداد ديالو واش فيهم الفاصلات ولا لا. هذا بالنسبه لهذا ما فيش الفاصلات، دونك راه لا ناتور اولا اول حاجه هي ميزورابل. كونتيتاتيف والاعداد اللي ما عندناش فيهم فاصله دونك ديسكري او بيان ديسكونتينيو، حيت ما يمكنش غادي نلقاو هاد لومبلويي عنده طفل ونص ولا 3 ونص، ما يمكنش. 4 لو نومبر دو موداليتي. الاحتمال اللي غادي نلقاو عندهم هو عندنا غادي نلقاو عند شي وحدين عندهم 0، عندهم 1، عندهم 2 3
4. هادشي اللي عندنا. دونك 1 2 3 4 5. دونك 5 modalités. Question numéro 5 هو le tableau statistique. هو هنا في الخانة الأولى كنديرو لو كاركتير هو النومبر دونفون. هنا غادي نديرو امبلويي اللي هي هادي اكس اي ان اي. هنا لا فريكونس 0 1 2 3 4. لو توتال 0. إلا حسبنا شحال من 0 عندنا في التمرين غادي نلقاو بلي عندنا 9 1 11 2 5 3 نيت 4 غادي نلقاو 2. لا فريكونس بالنسبة للتوتال هو 30. لا فريكونس ديال هادي الأولى غادي نلقاو 0 3 36 16 0.1 0.66. إلا جمعنا هاد التوتال غادي نلقاو 1. بالنسبة لهاد لابليكاسيون ساليناها. غنمشيو دابا لابليكاسيون نيميرو 3. لي ميم كيسيون. عندنا ديما كنديرو لي ميم كيسيون باش اننا نفهمو مزيان لابليكاسيون وباش ما نغلطوش في لي زيكزام. لو première question, la population. Premièrement, on s'intéresse à la répartition de 30 employés selon le salaire journalier. هنا غادي نديرو واحد الدراسة ديال 30 employés على حساب الصالير اللي كيشدو للنهار. La population عندنا les employés. La taille 30. الثانية l'individu un employé. ثلاثة le caractère هو le salaire. la nature ديال هاد لو كاركتير. بالنسبة لهاد لو كاركتير هنا كيبان لنا بلي راه كونتيتاتيف. ها هو كونتيتاتيف حيتاش ميزورابل. وكيبان لنا حيت ما فيهش الفاصلات دونك راه كيبان لنا بلي راه ديسكري. مي غادي نكملو التمرين ديالنا نقراو التمرين ديالنا بعدا هو الاول. قلنا هنا on prendra des classes d'amplitude égale à 10. قالك ودي غادي نديرو لي كلاس ولا لي زانترفال ديال لامبليتود ديالهم égale à 10. الانترفال A B خصنا منين نديرو B موان A نلقاو 10. ملي كيكون عندنا راني شرحت في الشابتر الاول ديال كونتيتاتيف كونتينيو قلنا بلي كيكون فيهم لي زانترفال المجالات. دونك بالنسبه لهاد لو كاركتير راه كونتيتاتيف كونتينيو. هاد الجمله هادي اللي زدنا هنا في التمرين هي اللي خلاتنا نردو التمرين كونتينيو. 4 nombre de modalités 5.
ممكن نلقاو 78 83 90 88 نو بالنسبة لي موداليتي ديال هاد التمرين هذا هما لي كلاس. شحال من كلاس غادي نديرو؟ عندنا 5 ديال لي زي كلاس. غادي نديرو واحد لا كلاس من 55 حتى 65، غادي نديرو واحد لا كلاس من 65 حتى 75 لي زانتيرفال، وغادي نديرو 75 حتى 85، وغادي نديرو 85 حتى 95، وغادي نديرو 95 حتى 105. بالنسبة لهاد لي زانتيرفال كنديروهم حنا افتراضيين، كنديروهم من عندنا. ممكن تبداي من 78 وممكن تبداي من 84، مي كتشوفي اصغر عدد عندك في هاد لي صالير وغادي تبداي فيه، وغادي تبداي لانترفال. وبالنسبة هاد لومبليتود اللي قلنا ايكال 10، راه الا درنا 65 ناقص 55 غادي تعطينا 10، 75 ناقص 65 غادي تعطينا 10. دونك لومبليتود ايكال ا 10. بالنسبة لهاد الحصة هادي حسنات، إلى الحصة القادمة إن شاء الله، هو درس جديد إن شاء الله.